تخافوش، احنا ما اتغيرناش ولا حاجة. احنا يا دوب بنعمل زيكم لا اكتر ولا اقل، لكن اتعلمنا نتعامل بنفس اسلوبكم. بطلنا نحط نفسنا في مكانة مش لينا من الاساس. لما كنا متعشمين فيكم ومش مدين خوانا، والله عملنا اللي علينا واكتر. عشنا معاكم باللين والمودة والرحمة، عشنا بتغافل وتجاهل وتنازل، وكنا بنظلم نفسنا على طول الخط لمجرد انكم تكونوا راضيين. اتعاملنا بما يرضي الله وبأخلاقنا وطيبة قلوبنا، قدمنا الخير بدل المرة 1000. ووالله ما كنا منتظرين مقابل غير ان الحب بالحب والرحمة بالرحمة. ولما المولد ينفض وتفتكروا اللي فات، هتعرفوا قد ايه كنتم ظالمين، وهتعترفوا بده متأخر في وقت مش هيفرق عندنا ترضوا او ما ترضوش. وقد الأذى ما كان شديد، فاحنا لسه زي ما احنا، بس لنفسنا مش ليكم. ومهما حصل هنفضل ولاد أصول، وما اتخلقش اللي يقتل جوانا الضمير. الاختلاف بس اننا اتعلمنا، بطلنا نلغي نفسنا مع ناس مش اهل للحب والمودة. استكفينا نكون ليكم حق مكتسب. روحنا هلكت خذلان وكسرة نفس، واللي انتم شايفينه تغيير ده يا دوب بس بنحاول نكون صورة منكم، بنتعامل معاكم بالمثل مش اكتر. لانه للأسف في ناس مستعدة تسرق عمرك، وطول ما انت مطيع يتقال فيك شاعر، ولأنك نضيف الروح ومتربي هياخدوك كخادمهم الأمين. لكن يوم ما تقول كفاية، انتوا جايين عليا، أنا إنسان وحر، هتلاقيهم ضدك وكأنك مليان عيوب. حرفيا هينسولك كل اللي قدمته سنين. ما بقاش مهم ولا فارق تشوفونا ازاي، ولا حتى هنعيد ترتيب وجودكم في حياتنا. باختصار احنا اتعلمنا ووعينا. وجعكم فينا ومواقفكم هي اللي رتبت وجودكم في حياتنا، ومن قلب الوجع مكانكم بقى في آخر الصف ليوم الدين.